السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ اليوم خرجت نضرب لي البرد ونتمشى شويه، غير نتمشى واحد البارك حدايا قريب ليا للدار، قلت نخرج نتمشى شويه ونديكم تشوفوا الخضوريات تبارك الله اللي عندنا. هاد المدينه معروفه بالخضوريه. ايوا قلت علاش لا نخرج شويه ندير فيها رياضه ومنها نصور لكم لهنايا الجو كي داير. سبحان الله العظيم، اللي شاف هنايا ما يشوفش العاصمه لداخل فيها الصداع، ولكن هنا الحمد لله يعني ما كاين والو. هذا بارك كبير، شفت لكم لهيها تما كاين البارك فوق، كاين تماك البارك الباركينغ بليتو باركينغ. وهنايا خلاص اللي بغى يلعب، الوليدات كيلعبوا دايرين الماسك. ضحكوني مساكن، يعني ما مفكينش واخا سميتو ما مفكينش. ايوا الحمد لله، عرفتوا النعمه ديال الخروج وتشموا الهواء. والله زعما نعمه سبحان الله العظيم. كنا كنخرجوا وقتاش ما قالها لنا راسنا ندخلوا، سبحان الله. دابا مع هذا الحجر الصحي عاد كيبانوا لك النعم اللي ربي يعطيهم لينا. كل نعمه يا نعمه وما حمدناش عليها الله، فالحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. هذيك البلايصه نهيها الا كان شي واحد مثلا بغى يدير شي حفله ولا شي حاجه كيجيب هذا المسائل ديالو كيديرها تما، يجلس ويطيب، كيديروا حتى الشوايه. وهذا هنايا لي بارك في ميريكان تقدروا ديروا الشوايات وتشويوا، يعني ماشي مشكل. شوف تبارك الله الخضره، شوفوا الدنيا كي دايره والاشجار ما شاء الله. ولا كنتو غتبان لكم لهيها كاينين انتخابات، ما عرفتش يبان لكم ولا لا. كاين تما انتخابات، الا بان لكم الناس كل واحد ما بينه واحد وواحد دايرين واحد المسافه، والناس اللي كينتخبوا يبانوا لكم. النيره مطرطقه لهيها، الناس اللي زعما عندهم اللي كينتخبوا. انا عرفتي ما شاء الله، شوفوا الخضوريه تبارك الله ما شاء الله. نتمشى شويه ونمشيكم معايا. الحمد لله، غير هاد الخضوريه بوحديتها الانسان كيشوف بعيناتو فهي في حد ذاتها نعمه. الحمد لله. شو هاد الشجره ما شاء الله زوينه. انا عزيز عليا الخضوريه. ايوه الحمد لله. الجو اليوم والبارح كانت الحراره يعني الصهد ديال الصيف. نمشي هنايا نشد واحد المنظر كاين من الفوق. ايوه الحمد لله. سمعت في المغرب راه كيبداو كيحلوا شويه. ايوا الله، الناس زعما واخا هكا كيحترموا زعما ياخذوا الاحتياطات ديالهم. كاين هنايا هاد الشوايه اللي بغى يشوي كيجيب المسائل ديالو، كلشي يشعل ويشوي. والناس اللي كيديروا الرياضه وكيجريو راه كيقضيو حتى هما الغرض. الحمد لله. نمشي لديه هذيك الجهه، كاين واحد التيران د الباسكت. ايوا دعيو معنا يحلوا المطارات. اللي بلاني يسافر بصراحه صعيبه شويه التسافر في هذه الوقيته، واخا كاع يحلوا. في الصراحه انا لغيت التيكيت ديالي صافي الى اجل غير مسمى، ما عرفناش وقتاش ربي يأذن. الله يسهل والله يصايب يا ربي ويرفع علينا هذا البلاء. في الصراحه انا دابا 4 شهور تقريبا خرجت فيها، نقول لكم 2 مرات اللي خرجت فيها.
نهار العيد، وهذه تاني خرجه. زعما الصراحه كنت ما كانش زعما القنط، ولكن مؤخرا بحال شويه كتحس براسك صافي من خروج. الله يصايب يا ربي، الله يصايب ودير لنا شي تولد الخير ان شاء الله. هذاك التيران الباسكت، عرفتوا هذا البارك كبير يعني كبير. هذيك البنايه تبع لهذا البارك، زعما اي حاجه الانسان احتاجها ولا شي حاجه كيمشي لتما، ولا لا هما بحال سيكوريتي او ميم طون، ولا كانت شي حاجه ماشي هي هذيك، ولا شافوا شي حاجه ماشي هي هذيك كيجيو يشوفوا زعما. الحمد لله. عندهم لي بارك هنايا ديال الدراري الصغار واعرين كما كتشوفوا. غنقرب شويه، ما بغيتش نشد الحقيقه شي واحد بالكاميرا ديالي، ولكن نحاول زعما غير من البعيد. خاسرين عليهم، دايرين الوليدات فين يتلفوا شويه. المهم سبحان الله الارضيه الوليدات كيعجبهم هنايا. واش كيبانوا لكم الناس؟ وهاد الارضيه عرفتوا راه بومبي، يعني شي بحال يطيح شي واحد يتهرس، ولا دايرين ليهم زعما الا طاحوا الوليدات الصغار، ولا دايرين لهم هادشي اللي بغا يلعب فيها بحال شكل طريجه مغربيه وصلت لامريكا. الحمد لله هنا كاين لي بارك بزاف، كاين الواحد فين يتلف الوليدات الصغار. شي واحد ما لعبش في صغره يلعب شويه. كاين فين يخرجوا وليداتهم، كيديروا لوليداتهم لي زاكتيفيتي بزاف، حتى كاع ما كانش هادشي كاين ما شاء الله عليهم. كيفكروا في الوليدات اكثر ما كيفكروا في الكبير.
نمشي نجلس ونكمل معكم الهضره. مهم يا رب. المهم انا توحشت المغرب، ولكن هذا العام محال واش غيكتب نجي ليه، عاد يسير الله يصايب. نشد لكم واحد الوليد صغير تكون عنده شي عام ونص، داير حتى هو الماسك، حتى هو داير مسكين الكمامه. هنا بداو كيخرجوا شويه، ولكن ديما خصك يكون واحد ديستانس بينك وبين اللي قدامك، بحال في لي سوبر مارشي وداكشي. كيدخلوا جوج الناس، كيدخلوا بجوج وكيعطيهم ديك ساعه لاروب يتقداو ويخرجوا ويدخلوا عاوتاني جوج اخرين. والناس اللي كيتسناو كيديروا ما بين واحد وواحد تقريبا 2 متر 6 فيت يعني. مع ورغم ذلك كاينين الناس اللي ما محترمين في الصراحه سميتو. حتى هنايا راكم غتكونوا كتشوفوا الاخبار، كاين هنايا بحال مدون الناس خرجوا يتبحروا. كاين هنا شحال من مدينه الناس خرجوا يتبحروا كأن ما كاين لا مرض لا والو. سبحان الله. صافي ما بغيتش نطول عليكم في الحقيقه الفيديو، مي جو زوين وشميشه الحمد لله. صافي كنتمنى يا ربي يعجبكم الفيديو. المهم يخرج شويه على الروتين، على الطياب وعلى العادي. المهم خصوصا انني انا اصلا ما خرجتش هذه تقريبا 4 شهور، قلت نخرج شويه حيت ما بقاش بحال في الاول. المهم الحالات كاظنوا كينقصوا، ولكن باقي الدنيا. نسال الله السلامه والعفو والعافيه. صافي هذا ما كان، يا ربي نلقاكم الفيديو ان شاء الله في احسن حال، وكنتمنى الفيديو يعجبكم. المهم فيديو مختلف شويه على العادي. هذا ما كان، نقول لكم السلام عليكم، في امان الله.